ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ وحشني جدا واهلا بكم في فيديو جديد. عايزك قبل ما تبدا حلقه النهارده هتعمل حاجتين بس. اول حاجه تصلي على النبي، وتاني حاجه تحط اللايك المتين بتاعك. ولو اول مره تشوفني يا ريت واتمنى من قلبي ان انت تشترك في القناه وتفعل زرار الجرس، ده اهم حاجه عندي. يلا بينا على حلقه النهارده. النهارده بقى يا جدعان انا هكمل لعبه محاكي البناء، فيلا بينا بسم الله. طبعا احنا المره اللي فاتت كنا خلصنا المكان ده او الكوخ ده، ندور بقى على مكان تاني كده. الخريطه تقريبا لسه ما اتفتحتش فيها اماكن كتير، فاحنا هنروح تمام في مكان هنا هو. ده تقريبا في الجليد او حاجه زي كده. يلا بينا بسم الله الرحمن الرحيم. هو انا مش فاهم ايه اللي احنا هنبنيه هنا بالظبط، بس ادينا هنشوف. يلا بينا يا جدعان بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه بيقول لي ان انت هتحط البلوكات دي او الطوب ده هنا. هو بيعلمني اصلا كل حاجه اهو كده تمام. طبعا في شريط فوق كل ما بعدي مرحله او حاجه بيزيد، فاحنا لسه 0% لسه في البدايه. ايه ده، انا هعمل ايه بالسكينه في الصحراء دي؟ هذبح الكلب ده مثلا؟ لا. طب امال هعمل ايه؟ هو اكيد كده كده مش ايوه تمام يا راجل. طب ازاي دي بقى؟ حلو. لا لا لا، هو ايه اللي هيحصل؟ حلو حلو، يعني هو دلوقتي بيقول لي ان انت هتستخدم السكينه دي ان انت هتطلع بقى البلوكات دي. المفروض ان هنا هو ده ايه بيطلع؟ ايه ده، هو ده تلج صح يا جدعان؟ هو انا هبني بيت من التلج ولا ايه؟ طب ايه، هو احنا هناخدهم واحده واحده كده؟ لا مش هينفع طبعا، في خبره اتفتحت جديده عشان انا ابتديت وكده يعني. طب فين السكينه طيب؟ ايوه تمام. لا احنا عايزين عدد اكبر من كده، ده احنا لسه مولنا موال يعني، لسه كتير قوي. هو مفيش حد تاني معايا في الجليد ده؟ طيب هو احنا تقريبا الحفره دي اللي هنطلع منها التلج. انا مش عارف هو ده تلج ولا حجاره ولا طوب ولا ايه بالظبط، انا مش عارف. فالمهم ان احنا هنقعد نطلع. ايه ده؟ لا السكينه دي بايظه يا جدعان، السكينه دي بايظه مش نافعة، ولا أنا اللي بقطع غلط؟ يمكن مثلا الحتة البيضة بس؟ ده إيه الدقة دي ما شاء الله؟ حلو بقى بيطلعنا لنا باتنين أهوت. لا ما احنا عايزين نطلع كتير بقى، مش هينفع الكلام ده. هنجيب السكينة بتاعتنا هنقعد نطلع كتير. يا جدعان السكينة دي خربانة يا جدعان، مش حامية. في إيه؟ تقريبا أنا كده بسقع. بيقول لي حط شوية خشب في أو حطب في النار دي. تمام نحط له شوية حطب يا عم. بس هو المفروض ان انا هفضل واقف جنبها يعني، انا مش فاهم، انا بتدفى من بعيد. بتدفى ويرلس ماشي. المفروض ان احنا نقعد نقطع كده لحد ما يدينا خبره ان احنا نطلع اكتر من كده. حلو بصوا احنا لحد دلوقتي شغالين كويس ما شاء الله. ايه فين السكينه يا عم؟ ايه ده، خلاص هاخدهم يعني؟ ايه ده، ده الحفره دي خلصت خلاص كده. طيب نروح نحط اللي احنا خدناهم. طيب واحنا هنكمل الطوب ده، انا مش عارف ده طوب ولا جليد ولا بيت من الجليد ولا ايه بالظبط. نجيب السكينه بتاعتنا ندور بقى على حفره تانية. هو اكيد في حفره. تمام في حفره هنا اهي، هنطلع منها شويه برضو. وانا لازم اكون دقيق يعني في التقطيعه. بص انا هاخد الطوب. والله يا جدعان اللي عارف ده طوب ولا جليد يكتب لي تحت في الكومنتات، انا مش عارف ده ايه الصراحه يعني. هو احنا بما اننا في جليد فاكيد ده يعني ده قطع تلج مثلا؟ ما لا اكيد لا طبعا يعني. انا حاطط نار وبتاع وبعمل بيت صغير عشان اتدفى فيه وبتاع، هحط هبنيه من التلج؟ طب ازاي يعني؟ ايوه لسه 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 فيها كمان، لسه فيها لسه فيه. يا جدعان والله السكينه دي مش شغاله كويس، ايه ده؟ حلو لسه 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 كمان لسه كمان. المهم ان انا اخلي بالي دلوقتي لان انا بسقع، فلازم اروح احط حطب كل شويه في النار عشان ما اسقعش. الله ينور ابو حميد، والله يا جدعان انا عامل شغل عالي قوي، البتاع دي ما بتخلص. الحفره دي ما شاء الله عليها مليانه، لسه هنطلع منها كتير، لسه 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 كمان لسه. ايه ده؟ ده ما بتخلصش فعلا. ايه ده تمام، فتح لي خبرة جديدة هي. تمام هو تقريبا كده ان احنا هنطلع طوب اكتر. هو الكلب دلوقتي بيهوى طبعا عشان سقع وانا سقعت انا كمان، فهو عايز حطب. ايوه كده ما شاء الله. طب تعالوا نروح نحط اللي معانا دول معانا. لا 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 انا كده هسقع كده هسقع. شوف الكلب بص. ايوه تمام واحدة كمان بقى. ايوه حلو قوي، هنبني بقى ونكمل.
تمام، حلو قوي. لا ده تمام، ده احنا كده هنطلع طوب اكتر او حجاره اكتر. حلو قوي. طب ايه هو الطوب؟ خلص معايا اهو. تعالوا بقى نروح للحفره اللي هناك دي، نطلع بقى هنشوف هتطلع لنا كام. اكيد 16 واحد. اللهم صل على النبي، شفتوا يا جدعان؟ لا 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 ولا هيقع عليا. يا جدعان انتوا بتفاجئوني كده ليه؟ ما شاء الله. لا شويه حلوين بصراحه. لا بصوا احنا هنجيب السكينه تاني برضو ونطلع شويه حلوين برضو تانيين عشان نخلص البيت. ايوه تعالى من غير ما تقع، تعالى تعالى عليا على طول. ايوه كده يا جدعان، الحفره دي ما شاء الله فيها كتير قوي. ها حلو قوي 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 قوي. يلا ها ايوه احنا خلصنا كل اللي فيه. يا رب بس الطوب اللي معانا ده يكفي، ان شاء الله يكفي. تمام. ايه ده؟ ايوه كده تمام. الله ما شاء الله. بسرعه يا جدعان عشان انا سقعت اصلا. حلو ايوه تمام. حلو تمام كده. ايه ده؟ طب انا عايز كمان. طيب اعمل ايه؟ في حفره هناك اهي تقريبا. ايوه كده. بصوا يا جدعان الاول نحط الخشب عشان ما نسقعش برضه. هو انت كلب، انت مالكش اي مهمه هنا خالص؟ مش هتعمل معايا حاجه؟ مش هتساعدني؟ طيب طب حط الخشب ببقك. طيب اي حاجه يعني، بدل ما انت قاعد مالكش لازمه كده. المفروض يا جدعان دلوقتي ان انا هطلع تقريبا 16 طوبه او حاجه، رقم حلو يعني. ايوه خد على طول، خد على طول. بصوا يا جدعان احنا ناخد على طول. ايوه تمام. ايه ده؟ ده خلصت. في طوبه جوه. ايه ده؟ ده خلصت بسرعه قوي. حلو تمام. بسرعه بقى عشان الجو بقى ساقع قوي. الحمد لله الخشب ما بيخلص. تعال نحط خشبه. ايوه تمام عشان نتدفى كويس. بس طب انا ايه، ادور على مكان تاني فين؟ حفره يا جدعان، حد بعت لي حفره. طب ايه، اطلع فوق؟ طيب لا ده انا كده هتلج بسرعه قوي. فين يا جدعان؟ مفيش ولا ايه؟ عايزين كمان حفره. اهي اهي الحمد لله. الله الله ايه ده، الحفره ما عادش فيها كتير يا جدعان. ايه ده؟ ده انا التانيه انا كنت بحفر فيها كتير قوي، ولا عشان انا كمني بطلع ال 16 واحده او بطلع العدد ده كله مع بعضه فالحفره بتخلص بسرعه؟ احتمال كبير قوي كده يعني، هو ده التفسير الصح للموضوع ده. ايوه لا الحفره دي هتطلع لنا شويه حلوين ما شاء الله. ايوه يا جدعان انا بقول لكم السكينه دي فيها حاجه، السكينه دي فيها حاجه، فيها في بايظه مش مظبوطه خالص، ما بتقطعش كويس. ايوه بص القطعه لازم تكون كويسه، مش اي قطعه وخلاص، وطبعا لازم تكون قطعه معلم، وانتوا عارفين ان انا معلم بقطع كويس اهو. بصوا يا جدعان اهي، الله ينور كده. تقريبا احنا هنخلص البيت بشويه الطوب اللي معانا دول، معانا 74 طوب اهو، هنروح نحطهم بقى ونشوف. تمام انا في خاصيه جديده اتفتحت لي، جامب ماستر. تمام حلوه قوي. ان انا يعني ايه، بنط نطتين مثلا ولا ايه؟ طيب انا بقيت بنط. ايه ده؟ هو انا كنت بنط الاول؟ انا مش عارف والله، انا ما استعملتش النطه دي قبل كده. احتمال كبير قوي دي الاضافه اللي اتضافت لي تقريبا او حاجه زي كده، مش عارف. خلينا نكمل. ايه حلو قوي. فاضل قد ايه بقى؟ فاضل السقف بس، عايزين نصب السقف كده صبه حلوه. ايوه حلو حلو. احنا معانا كام طوبه؟ 39 طوبه. حلو قوي تمام قوي. تعالوا بقى نكمل من جوه. وطي يا ابني. ايه ده بيوطي كمان ما شاء الله. الله ينور، شغل فاخر من الاخر. ايوه لا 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 الكلب بي لا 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 الكلب بي هو. تعالى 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 تعالى، خد اهي، خد. والله يا جدعان كلب ذكي، انا احييك يا ابني والله، انا احييك ان انت بتنبهني لحاجه زي كده. حلو طب ايه، الطوب خلص؟
هنعمل ايه يا ترى؟ في فين تاني يا ترى؟ معقوله يا جدعان لسه في حفر؟ اري اهي اهي. تمام يا جدعان. السكينه دي بص مضايقاني جدا والله، مضايقاني جدا. ايه ده؟ ها ايوه كده، ايوه تمام. اللي بعده حلو. ايوه شفت يا جدعان باخدهم بسرعه جدا ازاي كده. الحفره دي خلصت، يا رب بس شويه الطوب دول ما تكفهم. ان شاء الله هيكف، ان شاء الله هيكف. تعالوا بقى نروح بسرعه هناك. حلو، نخش بقى نكمل. احنا معانا دلوقتي 42 طوبه، معقوله هيكفهم؟ ايوه تمام. شكلنا كده هنحتاج تاني. لسه. انا كده خلصت اللي معايا، متهيألي محتاجين 10 طوبات او حاجه زي كده يعني. فاحنا هنروح هندور على مكان تاني، يا رب بس نلاقي حفره مليانه. ايوه اهي، حلو قوي. حلو ايه؟ وانا لسه طلعت انا لسه ما عملتش حاجه. ايوه بص، عايزه تبقى مظبوطه بالظبط. والله انا ما بكملهاش حتى على فكره، هي نصها بالظبط. ايوه لا احنا عايزين كمان، مع ان الدمه كفايه 15 طوبه كفايه. لا احنا ناخد كمان. بص هتخلص دي كده هتخلصها خلاص. انا معايا تقريبا 52 طوبه ما شاء الله، كتير يا ام. تمام. ايه ده؟ ده لسه في هنا اهوت. كويس. نسيت نسيت الكلب والله. خد هنموت انا وانت هنا دلوقتي. ايوه خد كمان شويه، خد شويه خشب كمان. خد يا عم، حط ببقك يا عم، حط الخشب ببقك يا عم. حلو تمام. الله ينور. بصوا يا جدعان شغل عالي والله، شغل عالي محدش يعرف يعمله. حلو قوي تمام. معقوله كده خلصنا؟ ياه لا بجد والله العظيم بيت لذيذ، بيت صغير كده لذيذ، وبرده في الاخر برده بيتكسر على دماغي مش عارف اللعبه بتعاقبني ليه. طب يا جدعان انا كده خلصت حلقه النهارده، يا رب تكون عجبتكم واستمتعتوا بيها. اشوفكم على خير الحلقه الجايه باذن الله. سلام عليكم.